بالنسبة للخضار، عندنا هنا البصله دايرة 6 دراهم، خديت فيها 2 كيلو. بطاطا دايرة 6 دراهم، خديت فيها 2 كيلو. هاد البطاطا المكركبه دايرة 4 دراهم، خديت فيها كيلو ونص. الجلبانه دايرة 20 درهم، غاليه، يلاه وصلت عندنا، خديت فيها نص كيلو زيد واحد شويه. هنايا الخيار داير 8 دراهم، باربا دايرة 5 دراهم، خديت فيها غير نص كيلو. وهنا خديت الخضرة ديال الكسكسو اللي فيها اللفت ديال 6 دراهم الكيلو، ال courgette داير 10 دراهم الكيلو، وهاد القرعه، هاد البلدية ولا الدرقموس ولا كل واحد كيسميها في المدينة ديالو، دايرة 15 درهم، وهادي دايرة 10 دراهم، انا خديت ربعه ربعه. خديت نص بلاطو ديال البيض، البيضة كدير 26 ريال، نص بلاطو طايح ب 390 ريال، يعني اقل من 20 درهم. وهنا عندي ربعه ديال هاد الزيتون البلدي وربعه ديال الزيتون الاحمر، بجوجهم 15 درهم. خديت ربيطه ديال الشيبة ب2 دراهم، وخديت جوج ربطات ديال الربيع، قزبر معدنوس، 30 30، يعني 3 دراهم. والخص داير 10 دراهم للكيلو، خديت فيه غير واحد الربيطه صغيرة. واي حاجة ما كايناش ما بانت لكمش هنايا، هذا يعني انها باقي عندي من السوق فايت، باقي عندي مطيشه، باقي خيزو، وباقي الفلفله. والثمن الاجمالي ديال التقضيه ديال الخضرة بوحدها، غير الخضرة بوحدها، 65 درهم ونص. المهم خلاها لي الخضار ب 65 درهم.